السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتتبعين المشاهدين الأعزاء من قناة إبراهيم ديال عقارات مكناس. اليوم تنتواجدو في حي كاميليا. تنقترح لكم واحد العقار من الفئة الكبيرة اللي تتواجد في واحد الإقامة اللي تتوفر على الأسانسور وعلى السوسول بالنسبة للسيارات. فعلى بركة الله نصورو هاد الشقة هادي. كما لاحظنا قبل ما نبداو في هاد المواصفات نتاع هاد الشقة، كما لاحظنا أن الامتياز اللي عند هاد الشقة هادي أن عندها واحد الكولوار اللي بعيد على الشقق الآخرين. فهذا واحد الامتياز اللي هو كبير. كما لاحظنا ما جايش قريب ليها أي باب نتاع أي شقة، فملي تندخلو مباشرة هاد الشقة تلقاو الصالون تاعنا هو هذا. خدمة اللي هي راقية ونقية. فالمساحة الإجمالية نتاع هاد الشقة هادي 105 110 مليمتر تقريبا. العرض نتاع اليوم تيتكون من صالون اللي هو هذا، 3 نتاع الغرف نتاع النوم، الغرفة الرئيسية بالحمام نتاعها، وعندنا مطبخ بالبالكون وبيت النعاس بالبلاكار نتاعو. بالإضافة أن عندنا الحمام الثاني اللي هو حمام مشترك، وكما ذكرنا أن عندنا حمام في غرفة نتاعنا. الدار تبارك الله اللي هي مضوية مهوية ومشمشة، جاية الدار قبلية. كما تلاحظوا الديور اللي أنفاس معاها كما تنقولو مبنيين، وكما تنشوفو تدخل لها الشمس نتاع الصباح، مكاينش عليها الضوء. وخاصة أن راه حنا تنتواجدو حاليا في شقة اللي كاينة في الطابق الثاني. فمجموعة نتاع الناس كانوا يتصلوا بنا على هاد العروض هادو ولا على هاد العقار هذا، كان محطوط من قبل، كان غير متوفر لأن الشقق كما قلنا كانوا تباعوا. فهذه الشقة اللي تعثر على السيد كانت دايها واش المسألة نتاع الكريدي ولا شو العذر نتاعو، باش كما تنقول ما كملش مع المقاول الشراء نتاع هاد الشقة هادي. ان شاء الله غادي تكون النصيب نتاع وحده. الصالون كما لاحظنا اللي هو كبير، ممكن هنايا الانسان الا بغا يدير شي كليسه شي صاله مونجي في هذا الكوان هذا راه ممكن. صورنا الصالون. هذه الغرفه اللي غادي نسميوها الغرفه رقم 1. كملاحظة كما لاحظنا حتى النوافذ تبارك الله كبار، فيهم تقريبا 1.40 متر في العلو، والطول نتاعهم راه فيهم أكثر من 2 متر، 2 متر و20 2 متر و40. هذه الغرفة اللي سميناها الغرفة رقم 1 اللي تقريبا العرض نتاعها فيها 3 متر و20 والطول نتاعها فيها 3 متر ونص. كاين عندنا انستالاسيون نتاع لاكلي راه كاينه في هاد الغرفة، وكاين ممكن في الغرفة الثانية، ومن طبيعة الحال كاينه بلاصتها حتى في الصالون. بالنسبة للأرضية كما لاحظنا الأرضية رخامية، هذا فايانس كومباكتون اللي الشكل نتاعو تيجي بحال محطوطه زنجة، ما تيبانش داك الجوان ولا اللاكين نتاع الزبيج، وما تيتمسحش مع الوقت، ما تيتمسحش لأنه ماشي بحال الشكل نتاع الفايانس العادي. بالنسبة للبيبان كيتشوفو البيبان راكلين بهاد الشكل اللي هو ساهل، ولكن راقي في نفس الوقت. اللي تكلمنا على النوع هادو نتاع البيبان هذا من قبل، باش يكون عندهم الجوان نتاعهم اللي تيتسد الباب ما تيخليش داك ما تيبقاش الصوت يتسمع.
كما قلنا هذه الدخلة نتاع الشقة. كاين هنايا الصالون، هذه اللي صورنا الغرفة اللي سميناها الغرفة رقم 1. من بعد تلقاو المطبخ اللي هو هذا مطبخ إيكيبي، مساحة نتاعو تبارك الله اللي هي كبيرة، ممكن انك دير فيه كيما قلنا. حتى الا بغا الانسان يدير صالونجي راه كاينه هاد الامكانيه هادي. مثلا نشوفو الطبلة نتاع الكونطوار نتاع الكوزينة، النوع نتاع الرخام نتاع الكرانيت. كاين لتحت اللي ممكن انك دير الماكينه نتاع غسيل نتاع الماء، دير الماكينه نتاع التصبين، تيبقى على حساب الاختيار اللي كاين عندك. بلاصه أخرى في البالكون. المطبخ هذا عنده البالكون الخاص به. ممكن حتى الانسان الا بغا يدير شي جليسه هنايا، شي صالون مونجي، طبله اللي تتجمع راه ممكن. المطبخ اللي المساحه نتاعو معقوله. هذه الغرفة اللي نسميوها الغرفة رقم 2، تقريبا فيها واحد 3 متر و20 على 3 متر و20. جي شكل المساحة الغرفة هذه، جي مربع. مليئة نقية وراقية، من الناحية نتاع اللبس، من الناحية نتاع الصباغة، مجموعة نتاع الامتيازات اللي عندها الشقة. هذا الحمام الخاص بهاد الغرفة هادي نتاع النوم. كاين عندنا هنايا الرشاش، وكاين عندنا هنايا واحد السطاسيون تاع واحد السقاية ولا روبيني إلا بغا الإنسان يزيدو. كاين عندنا في هاد الكولوار هذا اللي تيعطينا الغرف بجوج، وتيعطينا المطبخ. كاين هنايا قريب لهاد الغرف هادو نتاع النوم، قريب ليهم الحمام اللي هو هذا فيه طواليت أعزكم الله، فيه الرشاش، وعندنا من طبيعة الحال لافابو. كما قلنا هاد الكوان هذا اللي ممكن إلا بغا يدير فيه شي صالون مونجي صغيرة يديرها. الإنسان إلا بغا الصالون راه كبير بغا يقسمو على 2 راه ممكن. كاين عندنا هنايا واحد الانستالاسيون نتاع لافابو، إلا بغا الإنسان يركبو راه كاين هاد الإمكانية هادي، راه واصل له كيما تنقولو الماء حلو والحار، تيبقى كيما تنقولو على حساب الاختيار. هاد الباب نتاع الشقة اللي دخلنا من البداية نتاع الفيديو هنا هكا تلقاو الصالون وتلقاو الترتيب نتاع باقي الشقق، باقي الغرف. إذا هذه هي الغرفة اللي نسميوها الغرفة رقم 3، اللي تقريبا الطول نتاعها فيها واحد 3 متر و50، والعرض نتاعها فيها 3 متر. إلا بغينا ندخلو بلاكار تقريبا تتولي فيها 3 متر و60 على 3 متر و60. عندنا بلاكار وهذا واحد شفنا بليزيطاجير نتاعو مخدومين قادين، والتفيفات كوليس كما غادي نلاحظو ساهلين لك الاستعدادات الحلة.
كل سي يمشي على راسو. كاين الجهة الأولى اللي شفناها جات مقسومة، والجهة الثانية هاد الشكل هكا نتاع اللاكاد، تنقولو كيجي الطبيعة على الحوايج بحال مثلا المرأة مثلا الكفيطمة نتاعها والجلابية الكوستيم نتاع السيد. فالعقار نتاع اليوم هو هذا، عقار متميز، مساحة إجمالية كما قلنا 105 ولا 110 متر. الثمن الأولي نتاع هاد الشقة 49 مليون، والثمن إن شاء الله راه قابل للنقاش. فوصلنا للنهاية نتاع الفيديو، تنشكركم على الوفاء نتاعكم وعلى التتبع الفيديو حتى لهاد المرحلة هادي. دمتم في رعاية الله، وإلى عرض آخر وشقة أخرى إن شاء الله.